لقى التصاور ديالو هو وياها عرياني كي والداهم امهم. اخويا انا ما عقلتش على راسي، ما بقيتش حاسس براسي وكاع. شنو درتي؟ زدت شوية كنلقى فيديو. فيديو عريان؟ لا ما عريانيش، ولكن راه داك الشيء تيديروا داك الشيء خايب. شديت داك الشيء صيفطو لعندي التليفون ديالي، وانا محيتهم من عنده باش ما يبانش راه مصيفط لعندي، باش نرجع نتفاهم معاه هي، عاد نصوني عليه هو نتفاهم معاه. ما قلتي ليه والو؟ ما قلت ليه والو. هو منين تعطلت عليه هابط تيجري عندي في الدروج، وصلت الدروج قال لي الهواري، زدت انا مع الزنقة. زدت انا مع الزنقة تا كملت داك الشيء صيفطو لعندي. ملي كملتو رجعت تلاقيت معاه، هو ركب الموتور وجاي تيجري تيقفقف السيد بحال عاق بحال ما عرفتش. عطيته التليفون قال لي فين تعطلتي؟ قلت له مشيت غنجيب واحد الكارو ونرجع، انا راه كنصيفط داك الشيء لعندي. منين عطيته التليفون مشى، رجعت طلعت عندها، دخلت التليفون قريت داك الشيء. لقيتي عندك حتى هي؟ لا غاد التليفون ديالك؟ ديالي انا، حيت صيفط هو من عنده لعندي انا. رجعت عندها هي، جبتها معاها بجوج تصرفيقات. ما بقيتش عاقل على راسي، نكذب عليك خويا. قلت لها شوفي دابا غادي تقولي لي شنو بينك وبين صاحبي. قالت لي حتى حاجة. قلت لها هاد الدليل غنصيفطكم بجوج. قالت لي غوت ليه ونهضر، ها هو كيصوني. كيصوني عليها. واش غيقول، واش بغى يقول لها، واش ياك ما عاق بشي حاجة وياك ما حس بشي حاجة. بركات على التليفون، دوزات الخط، قالت له جري الهواري غيقتلني. جاك وهو كيجري، واش ما عرفش علاش بغيت نضربها، ما فهمتش. المهم جا كيجري ديك اللقطة، وصلت في الباب وقفت عنده، تشديت انا وياه، عطيني نعطي. انا وليت تنضرب نحيد له التليفون ياك ما نزيد نلقى فيه شي حاجة اخرى. ساعة وانا وياه كنضربوا، تكركبنا انا وياه في الدروج حتى لتحت تندبزو. هذا صاحبي. منين هبطنا تنتكركبو حتى لتحت، حيدت له التليفون، ضربت التليفون في الجيب، طلقته صافي. رجعت هي ما بقيتش شفتها من ديك اللقطة، فاش طلقتها ما بقيتش شفتها لحد الان. واش داو من ديك الساعة؟ من ديك الساعة مشات. خرجت من الدار؟ مازال راه مازال انا لا، انا راه دفعت ال dossier للمحكمة ومازال ما خرج. درت شكاية دفعتها للمحكمة، كل شيء داك الشيء دفعتهم في زكان في المحكمة. شنو قالت لك علاش كتمشي مع داك؟ هي ما هضرتش معاها لحد الان. وصاحبك علاش دار؟ انا ما عرفتش علاش صاحبي، ما عرفتش علاش.